تعرف؟ ونتحددها ونلقاو في الساحه نقدموا هذا رايي. كي تسبي قبايل. ما يكذبش، اسمح لي، اسمح تسبي لي. قبايل. ما هضرش على تسبي قبايل، هضر على الأمازيغ. الماء. لا لا، سبيتي قبايل بعد وعطيها الماك. الماك، لا لا، اللي هو قلت الماك. هو الماك، واش تعرفي على الماك؟ تعرفي الماك واحد من الماك، اسمح لي. تعرفي الماك كاين الماك يحب يقسم الجزائريين في شويه. انا يهمني الاهداف لا لا تاعو. تبدا des fois les racistes. يهدف يهدف لي، شوف، يهدف تحدي عنصرية. يهدف الى تقسيم الجزائر الى الخارج. يهدف انا يقص بلادي خلي انا. إيه، هو ما وعلى بعد على هذا. وعلى يقسمها. لا تسكع في قبايل. وعلى لا تسكع في يقسمها. قبايل، عندك عقده مع قبايل. انا عندي عقده مع الماك. عندك عقده مع قبايل، انا عندي قبايلي عندي ونحس روحي جزائري اكثر منك انت. الله غالب. اكثر منك، ماشي لا غالب، انا جزائري اكثر يا منك. يا سيدي. انا ماشي عندي raciste. حرية. انت عنصريه. أنا عندي حرية انت رأي. عنصريه. لو كان جات بلاد بلاد، علاش لازم البلاد هذه؟ علاش لازم نقسموها؟ كاين عباد كيما انت يسب يسب في الشعب، واحد ما هضرش. سبيناش، ما سبيتوش شعب. اللي عطالك سبيتو اللي الدين. عطالك اللي عطالك سبيتو اللغة. اللي عطالك سبيتو اللي عطالك des bulletins، اللي عطالك des bulletins الشعب. الشعب. هو الشعب. شكون اللي عارف انت شكون؟ واش دخلك؟ ها، انا دخلني، انا جزائري. بعدوا عليا هذا الانسان هذا. أكثر منك.